سلام البنات، مرحبا بكم في قناة أم زيد. اليوم إن شاء الله غنعملو زبدة الكاوكاو أو زبدة الفول السوداني، ونعملو حتى الجنجلان بطريقة صحية وزوينة ويقدروا ياكلوها الوليدات وفي الدار. المهم شي حاجة كنتينا كتعدلها في الدار وانتينا كتعرف شنو كتعمل فيها احسن من هذيك اللي في الزنقة. فاول حاجة بديت بها هي الرغيفات، حنا كنقولوا لهم الرغيفات وانتم كاينين الناس كيقولوا لهم مسمن، كيقولوا لهم مسمن، حنايا كنقولوا لهم هنايا الرغيفات. فبديت بالرغيفات ديالي، طلقتهم مزيان كما كتشوفوا الطريقة ديالي. الرغيفه كنطلقها مزيان حتى كتولي العجينة شفافة. بهذه الطريقة هذه كتجي الرغيفه مورقه ومزيونه. كل واحد كيفاش كيعمل الرغيفات ديالو، فانا كنفضل انها تكون هايده باش كتجيني خفيفة.